تجي الطيارة. راني نستنى قاعدة، مازال ما رقدتش، والله مازال ما رقدتش. شوفوا عينيها محموره لداخل. 8 تاع الصباح ماشي راقده، قاعدة نلعب في الموسيقى. وين راني؟ وين راني؟ على بالكم بلي نفرح بزاف كي ندخل للجزائر، نحب الله غالب واش ندير، la pollution، توحشت la pollution. حبيت نفكركم vite fait بالحفله تاع le 21 افريل ان شاء الله اللي حتكون في la salle ابن خلدون، سهره رمضانيه، حفلة 100% familiale ان شاء الله. Les places sont toujours disponibles. اللي يحب يشري les tickets دوكا يقدروا يروحوا la salle ابن خلدون ولا Agriculture، مؤسسة الفنون والثقافة، العيا تاع ال voyage، مؤسسة الفنون والثقافة، تقدروا تشروا عليهم les tickets ولا ابن خلدون. sinon اللي ما يقدرش يروح يشري دوكا، هذاك نهار le 21 نهار الخميس ان شاء الله كي يروح يدخل في الليل تشروا les tickets عند الدخلة، ils sont toujours disponibles و ils seront toujours disponibles. راني خلطت في الهضرة شوية je sais. المهم لحقت لكم الفكرة باللي les tickets كاين وهذاك تقدروا تشرو وكاين les places، و y aura des influenceurs معنا، c'est des invités d'honneur، حين تعرفوا كامل شكون هما les influenceurs راح يكونوا في ال concert تاعي. ومرحبا بكم كامل، متشوقة نشوفكم وحابة نشوفكم، فرحانة. قالوا لي ما راكش تاكل بصح، قال لي ما راكش تاكل حنوني، توحشتني توحشني مسكين. شوف خماري كاع راح فيها اوتشي، احتو خلص معايا اوتشي صح توحشتني، قول لي ما راكش تاكل، درت الغبينه عليا ماما.